بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهني الجميع بشهر رمضان، وحديثي معكم في هذه الدقائق اليسيرة متى يكون الصيام أفضل أو أفضل أنواع الصيام. أفضل أنواع الصيام الذي أسأل الله أن يجعلنا ممن حقق ذلك إذا اجتمع مع الصيام الصدقة والذكر، لأنه حينما خير في صدر الإسلام في أول الإسلام الإنسان بين الصيام والإطعام، وثم قال في آخرها وأن تصوموا خير لكم. فإذا اجتمعت مع الصيام الصدقة واجتمع مع الذكر، لأنه قال أفضل الصائمين أكثرهم ذكرا لله، كان ذلك أفضل. ومن هنا إذا صام البطن عن الطعام والشراب والفرج، وصام القلب عن الغل والغش، صامت العين والأذن والسمع في الصيام عن هذه المحرمات، ثم زاد الإنسان على ذلك الصدقة، زاد مع ذلك الذكر، فكأن للصدقة في ميزة مع الصيام. لذلك يحرص الإنسان في رمضان على الصدقة مع الصيام مع الذكر، سواء أطعام الصائمين، التصدق، أي شيء ذلك. أسأل الله أن يجعلنا من حقق الصيام على الوجه الذي يرضي الله سبحانه وتعالى، فتصوم العين وصوم السمع وصوم البصر في الليل في النهار، والبطن والقلب، وتصوم الجوارح، وأسأل الله أن يتم لنا ولكم ذلك.